السلام عليكم، معكم مهيب وفدي بروف en réseau informatique compétences et aussi spécialiste en réseau télécommunication. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على فيديو جديد في نوسيون او لو بروميير شابيتر اللي هو انتروداكسيون سور لا كوميونيكاسيون. دونك ديزولي على هذا الروطار في لي فيديو. دونك كان السبب هو واحد الوعكه صحيه. دونك نتمنى الشفاء لجميع المسلمين في هاد لا بيريود اللي كنعرفوا بان الجو كيتغير اكسيتيرا. دونك حنا رجعنا لكم ان شاء الله ونكملوا التتمه ان شاء الله، ومن الابتداء من اليوم ان شاء الله غيبقاو يتحطوا دي فيديو اللي هما سكسيسيف. دونك اليوم ان شاء الله كتتمه غنتكلموا على لا كوميتاتور. لو كوميتاتور قلنا الدرس كامل اولا هاد الشابيتر كامل اولا هاد لابارتي كامله في السيزون ا في دوزيام اني اللي سي سرا 3 كتكلم على لا كوميتاسيون، يعني كيتكلم على هاد ليكيبمون اللي هو الكوميتاتور. وشرحنا دي تكنيك اولا دي تكنولوجي في هاد الكوميتاتور اللي كيخدموا في هاد ليكيبمون هذا. دابا غنشوفوا لا كونستركسيون ديال ليكيبمون لو كوميتاتور، مناش كيتكون هاد الكوميتاتور. دونك تو سامبلومون كوميتاتور واحد ليكيبمون فيزيك. شنو كيكونوا فيه؟ كيكونوا فيه دي بور، متفقين؟ دي بور بور لا كومونيكاسيون بليس دي بور سبيسيفيك بويس لا بواط داليمونطاسيون. دونك اللي كيتخشى فيه لو بريز او لو كابل ديال لاليمونطاسيون اللي غيجيب لينا لاليمونطاسيون. دونك دابا غنتكلموا على لي كومبوزون انترن، من بعد غندوزو لي كومبوزون اكسترن. من بين لي كومبوزون اللي مهمين في ان كوميتاتور هي واحد لا ميموار اللي سميتها الروم. هاد لا ميموار اللي سميتها الروم دونك عباره عن واحد لا ميموار اي ابرون، يعني تقدر تمحى ولكن هي نورمالمون ما كتمحاش، ولكن عن طريق واحد لا تكنيك اللي حنا بعاد عليها ما غنقراوهاش دابا، اللي هي اولا حنا في الدومين دي ريزون اون جينيرال ما سوقناش فيها اولا ما عندناش ماشي انتريسي بها اللي هي كتخلينا اننا نمحيو هذا. ولكن اون جينيرال هاد الروم نورمالمون ما كتمحاش. واحد الشخص اللي ديبيوتون في الريزون ما غيعرفش كيفاش يتعامل، يعني اعتبروها واحد لا ميموار نون فولاتيل، يعني ما كتمحاش. مزيان، اشنو كيكون في هاد الروم؟ هاد الروم من بين الحوايج المهمين اللي كيكونوا فيها ما يسمى بلو بيوس. دونك كيما في شاك بيسي اولا في شاك ماشين كيكون البيوس هو واحد البروغرام، نعتبروه واحد لو بروغرام اللي كيهز سيستم ديكسبلوطاسيون اللي كيكون مثلا محطوط في الديسك دير، يعني في لوكال سي يعني بار ديفو، وكيحطوا لك في لا رام. دونك ليكيبمون لا رام، دونك ليكيبمون الثاني انترن اللي غنتكلموا عليه ولا الماتريال الثاني هي لا رام. لا رام هي واحد لا ميموار العكس ديال الروم، هي واحد لا ميموار فولاتيل، يعني كتمحى، يعني الا مشى الضوء كتمحى وكتعاود ترجع فيد. دونك نورمالمون اي حاجه بغيتيها تافيشي لك في ليكرون خاصها تحط في هاد لا رام، متفقين؟ ما يمكنش تافيشي انت وتخدم واحد الحاجه وهي ما محطوطاش في لا رام. دونك نورمالمون حنا السيستم ديكسبلوطاسيون فين كيكون في واحد لا ميموار سميتها الفلاش، واحد لا ميموار نون فولاتيل ما كتمحاش. هاد لا ميموار كيكون فيها السيستم ديكسبلوطاسيون عكس ديال لي ماشين اولا ديال لي زورديناتور اللي كنعرفوا حنا ولا لي بيسي بورطابل. السيستم ديكسبلوطاسيون اللي كنتكلموا على لينكس اولا مايكروسوفت اللي هما الويندوز، السيستم ديكسبلوطاسيون ديال السويتش هو واحد السيستم ديكسبلوطاسيون كيتسموا الاي او اس، متفقين؟ دونك ديال سيسكو. دونك الاي او اس سيستم ديكسبلوطاسيون اللي اخترعته الشركه ديال سيسكو، وفيه دي فيرسون. دونك غالبا كتلقى واحد النيميرو هنا ولا واحد الاي دي اللي كيعبر على الفيرسون، بحال مثلا ويندوز 8 10 7 اكسيتيرا. دونك هاد السيستم ديكسبلوطاسيون اللي كيخدم هاد الكوميتاتور، يعني بحال قلت هو الويندوز ديال السويتش، كيكون محطوط في هاد لا ميموار. نورمالمون ملي كنفعل السويتش باش السويتش يخدم ويبانوا لي كومبيتونس اولا البيرفورمانس ديالو، خاص هاد السيستم ديكسبلوطاسيون يخدم، حيت هو اللي كيخدم هاد لي ماتريال كاملين وهاد لي بور، يعني هو اللي فيه كاع البروغرامات اللي كيخدموا بهم هادشي. باش يخدم قلنا اي حاجه خدمات خاصها تحط في لا رام. داكشي علاش في هاد الروم حاطين لينا هاد البيوس. هاد البيوس الدور ديالو تو سامبلومون كيهز هاد الاي او اس، هاد السيستم ديكسبلوطاسيون اللي كيخدم السويتش وكيديه يحطو في لا رام، وهكا كيديماري لك السويتش وكيعطيك في ليكرون مثلا ملي كتكونفيغيري كيعطيك ديك لايماج الاولى اللي كتقول لك مثلا اونتري لو مود باس اولا المود الاول، وغنتكلموا على لي مود دو كونفيغوراسيون اكسيتيرا. دونك هادو من بين لي ماتريال انتر اللي مهمين عندنا
في سميتو. دونك عندنا الروم اللي قلنا كيكون فيها البيوس ودوطخ انفورماسيون اللي هما اللي سميتو. عندنا فلاش اللي كيكون فيه سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي هو سميناه اي او اس ديال سيسكو. يعني حتى الروتور ملي غنقراو غنعرفوا بلي حتى هو فيه واحد الاي او اس. دونك لي سيستيم ديكسبلوطاسيون ديال كاع لي كومبوزون اولا الماتريال ديال سيسكو كيتسمى الاي او اس. وعندنا لا غام هي اللي غيبقاو يتحطوا فيها اي حاجه خدامين فيها، يعني الفيشي دو كونفيغوراسيون خدام فيه، مثلا كنطابي لي كوموند راه محطوطين في لا غام، فاتح السيستيم ديكسبلوطاسيون يعني شعل السويتش راه كيتحط في لا غام، اي حاجه خدام فيها ضروري خصها تحط في لا غام. متفقين؟ بيان سور كاين ضروري ما يكون السي بي اي هو الميكرو بروسيسور ديال السويتش اللي هو كيقوم بالعمليات الحسابيه واي عمليه كتطلب معالجه تريتمون دانفورماسيون كيقوم بها هاد السي بي يو. دونك هاد السي بي يو كيكون عنده علاقه بهذا، يعني باش يتزادم هذا راه البيوس كيستعمل السي بي اي غير هو الطريقه كيفاش كتكون في البيوس بروغرامي في البيوس مثلا. دونك اي بروغرام كيكون بروغرامي ولكن كيحتاج السي بي اي في العمليات اللي كيقوم بها. دونك اي حاجه فيها تريتمون كتوقع فيها تريتمون عرف السي بي اي هو اللي كيقوم بالمعالجه ديال هذيك لانفورماسيون. الحاجه الاخرى اللي غتبقى لنا هو الديسك دور. يعني ملي كندير شي حاجه مثلا باغ اكزومبل ملي كنكون كنطابي دي كوموند باش نسجل هذوك لي كوموند خصني نحطهم في واحد لا ميموار فولاتيل. علاش؟ حيت قلنا الا بقاو في لا غام باغ اكزومبل واحد بقيت كنكتب في لي كوموند مشى الضوء تقطع الضوء، يعني واحد الكابل مشى الضوء مثلا على لاصال اللي فيها السويتش او لا الكابل مثلا تقطع وقع فيه شي بروبليم توصل الكابل ديال لاليمونطاسيون دونك مشى الضوء على السويتش. ملي كنعاود نشعلو عرف باللي كاع داكشي اللي كنتي خدام فيه ودار فيه تماره راه غيمشي. علاش؟ قلنا حيت لا رام سي ميموار فولاتيل كتمحى. فولاتيل بحال قلتي متطاير بالعربيه، على سمو متطاير حيت كتمحى. نون فولاتيل يعني غير متطاير، يعني ما كيطيروش منها لي زانفورماسيون. يعني باش حنا نحافظوا على هاد لي زانفورماسيون اللي كنا كنطريطيوهم في لا رام خصنا نحطوهم في شي بلاصه اللي هي او واحد لا ميموار اللي هي اش بيان سور اللي هي نون فولاتيل. وهاد الميموار كتسمى الام في رام، يعني نون فولاتيل رام، يعني واحد لا رام اللي هي نون فولاتيل. متفقين؟ مزيان. دونك هادو بالنسبه لي كومبوزون انتر. ندوزو لي كومبوزون اكسترن. قلنا من بين لي كومبوزون هو ديك البواط داليمونطاسيون، يعني واحد البواط داليمونطاسيون اللي كيتخشى فيها البريز اللي غيجيب لينا لاليمونطاسيون. دونك كيكون واحد البوا ديال البريز اللي غيمشي يجي من الضو باش تعطي لاليمونطاسيون لي سويتش. عكس ديال لي روتور كنلقاو فيهم واحد لا بوطون ديال الديمار، يعني لا بوطون اللي كدير لا مارش ديال الروتور لا هذيك لا بوطون يعني شنو معناتها؟ الروتور اون فوا كتليلي لاليمونطاسيون كيشعل، ما كيحتاجش انك تورك على بوطون ولا تطفي البوطون. الروتور لا، الروتور يقدر لاليمونطاسيون دايزه يعني الكابل برونشي وكنجي انا كنطفيه من لا بوطون، يعني كنقطع عليه ليليكتريسيتي. السويتش لا، الكوميطاتور لا، الكوميطاتور الا بغيتي تقطع عليه ليليكتريسيتي خاصك تنصل هذاك الكابل كامل اولا تقطعو من لا سورس بيان سور. متفقين؟ دونك هذا الاختلاف ما بين السويتش. دونك حنا واخا مازال ما وصلناش للروتور كنتكلموا على اختلافات باش ملي نوصلوا نعاودو نتكلموا عليهم. مزيان. كاين لي بور سبيسيفيك ديال لا كونفيغوراسيون بحالاش بحال لو بور كونسول. كاين واحد لو بور كيتسمى البور كونسول، كاين البور مثلا اوكسيليير. هادو جوج سون دي بور سبيسيفيك ديال لا كونفيغوراسيون. اشنو كيدير هاد البور كونسول اوكسيليير؟ البور كونسول هو واحد البور اللي عشوائي. علاش عشوائي؟ اي واحد عنده لو كابل، واحد الكابل كيتسمى لو تيب كونسول، يعني خلي الكابل اللي قرينا الفيبر اوبتيك و في البروميير بيان سور الفيبر اوبتيك والابير توكسادي وكواكسيال، لا كاينين دوطخ كابل سبيسيفيك عندهم واحد الخدمه. هادو كنستعملوهم في لي دوني عاديين، ولكن مثلا بحال لا كونفيغوراسيون باش نكونفيغيري واحد النهار كان خصنا دي كابل سبيسيفيك، وغنعرفوا بلي نقدروا نستعملوا حتى لي كابل عاديين في واحد لا تكنولوجي اولا واحد لا ميثود اللي هي سيباري على هاد لي دو. ولكن حنا لحد الان غنعرفوا بلي كاينين دي كابل من بين هاد لي كابل كونسول. هاد الكابل كونسول يا اما كيتشرى متفقين يا اما كتقادو، يا اما كيتشرى يا اما كتقادو. دونك كيفاش كتقاد هاد الكابل؟ دونك قلنا كما قلنا في سميتو في بالنسبه الكور ديال البروميير اني ديزولي. دونك قلنا بلي كاينين ويفي. دونك عندي ويفي يعني الكونيكتور اللي ار جي 45 عندي. دونك عندي لي كونيكتور بحال غنقاد واحد غنشد الكابل اس بير توكسادي يعني مثلا الاي تي بي
وبهذا الاي تي بي غنحاول نقاد كابل كونسول، يعني غنشد كابل عادي اعتيادي كنخدم به في دوني عاديه، ومن هذا الكابل غنحاول نقاد كابل كونسول. كيفاش الطريقه؟ قلنا في لي كونيكتور كيكونوا واي فاي، قلنا مثلا على حساب واش ام دي اي ولا ام دي اكس، على حساب التيب، يعني المهم حنا ما سوقنا. دونك المهم ان الاي تي بي في لا ليزون باش نقاد واحد الكابل كونسول خاص يكون داكشي العكس، يعني الان مع الويت، يعني الفيل او البور نيميرو 1 خاصو يمشي مع نجر منه واحد الفيل. دونك كما عرفنا الاي تي بي في 4 ديال، قلنا 4 ديال سميتو ديال لي توصادي اولا ديال الكابلات، وكل كابل كيكون فيه جوج ديال لي فيل. دونك وكل فيل، الفيل رقم 1 كيمشي مع الفيل، كيمشي باش يتخشى في الفيل رقم 8، والفيل 2 كيمشي ل 7، و3 كيمشي ل 5، وال4 كيمشي ل 4، و 5 كيمشي ل 3 اكسيتيرا، يعني بالعكس. يعني في الاخر غنلقاو باللي لا برونشمون معكوس. دونك الا درت هاد لاركتيكتور، دونك هذه بحال قلتي شي ايطا افونسي، ولكن الاغلبيه اشنو كيدير؟ كيمشي يشري ان كابل كونسول. وغالبا السويتش اللي كتكون يلاه شريتي راه كيعطيوك معاه كابل كونسول. علاش؟ حيت عارفين انك ما تقدرش تكونفيغيري هاد السويتش الا ما خدمتيش في الاول. دونك اول بور كنستخدم انا ملي كنشري واحد ليكيبمون بيان سور انترميديير بحال الروتور او السويتش، كنخدم بالبور كونسول والكابل كونسول. داكشي علاش الاغلبيه ديال لي زيكيب ملي كتشريهم كيعطيك معاهم كابل كونسول، يعني ما كتحتاجش تقاد هادشي. غير هو انا عطيتكم هاد لافورماسيون. الا بغيتي مثلا ما كانش عندك الكابل كونسول، بغيتي تقادو بكابل عادي بحال الاي تي بي ولا الاس تي بي، كدير هاد البرونشمون ما بين لي فيل، يعني كيكون الواحد مع 8، يعني العكس متفقين. دونك هادو هابطين وهادو هابطين مزيان. دونك علاش غنقاد انا هاد الكابل كونسول وعلاش غنستعمل هاد البور كونسول؟ هاد البور كيتسمى واحد البور عشوائي. علاش؟ اي واحد كيما بغى يكون جا برونشا واحد الكابل كونسول في هاد البور كونسول كيقدر ياكسيدي سويتش تو سامبلومون بلا مود باس بلا سيكوريتي بلا حتى حاجه. يعني هاد البور باش ناكسيدي ليه ساهله، اين فوا كنخشي الكابل سويتش كيبدا يعطيني لي زانفورماسيون اللي فيه تو سامبلومون. يعني عندي واحد لا ماشين هنا نورمالمون خص الكابل كونسول كيكون صغير، يعني ديما بيسي بورطابل الاغلبيه كيكون بيسي بورطابل، يعني كنديبلاصا مع البيسي بورطابل حتى حدا السويتش وكنحطو في واحد لاطابل وكنجيب الكابل كونسول كندير واحد اوتوماتيكمون كيبداو لي زانفورماسيون اللي كاينين في السويتش كنبدا نقراهم. يعني السيستم ديكسبلوطاسيون كيتشعل ليا في ليكرون ديال البيسي، يعني اي حاجه كاينه في السويتش غتافيشا ليا في ليكرون ديالي. دونك هادشي ماشي سيكوريزي. ولكن قال لك اودي في الشركه ديال باغ اكزومبل لي سيسكو، قال لك الا درنا حنا مود باس من الدخله قبل ما نبيعوا هذا الماتريال، اول حاجه صعيبه. علاش؟ خاصني نبقى كل واحد بعت لي واحد السويتش خصني نبقى نديكلاري ليه واحد مود باس، ولي مود باس خصني نبقى نبدل فيهم، يعني نبقى نغير فيهم. وانا شحال غنبيع واحد 10 مليار ديال لي زيكيبمون، يعني خصني مليار ديال المود باس خصني نختارهم، وهادشي واحد لا ستركتور صعيبه بزاف. دونك خلات هاد المود باس عند اليوتيليزاتور. قالت لك اودي حنا غنعطيوك هاد ليكيبمون بلا مود باس، منين تشدو انت وتكونفيغيري دير لي المود باس اللي بغيتي انت اللي غتبقى عاقل عليه. حنا صعيب باش نجيريو لي مود باس ديال كاع لي كليون ديالنا، ولكن حنا راه عاطينك لا بوسيبيليتي باش تدخل المره الاولى بلا مود باس بهذا البور عشوائي. هذا باللغه العربيه ولا بالدارجه ديالنا كيتسمى بور عشوائي، يعني اي واحد جا دخل غيعطي لي زانفورماسيون، ما كاين لا مود باس لا والو. ولكن هذا البور حضرته كيتستعمل بوغ لا بروميير فوا، اول مره يلا شريت ليكيبمون حطيته بغيت كندخل ليه بكا. ولكن ابخي غنعرفوا بلي هاد الكونسول ما غيبقاش صالح ليا، خصني ندير مود باس. وهاد الكونسول نورمالمون نقدر ندير هاد الكونسول ندير ليه مود باس، ولكن حتى هاد الكونسول ماشي واخا ندير ليه مود باس ماشي سيكوريزي. غنعرفوا بلي كاين واحد البروتوكول اللي هو التي نت، من بعد كاين امليوراسيون ديالو هو اس اس اش. المهم هادو امليوري صافي مزيان. دونك هادشي غتشوفو او نيفو ديال لا كونفيغوراسيون. دونك سالينا مع لو بور كونسول، وهذا البور اوكسيليير قلنا حتى هو بوغ لا كونفيغوراسيون. ولكن شنو الفرق ما بينه وبين الكونسول؟ ياك هذا قلنا صافي ديال لا كونفيغوراسيون، وهذا هو اللي كنكونفيغيري به بور لا بروميير فوا. هذا الاوكسيليير كيقول لك الا كنتي انت بعيد على الريزو ديالك، يعني انت مثلا مدير ديال الشركه ولا لادمينستراتور، ومثلا في الكونفينمون باغ اكزومبل ما بقاش ديبلاسمون للشركه، يعني غتولي تخدم من الدار، وجاو الشركه شراو واحد ليكيبمون بغاوك تكونفيغيري له، ما يمكنش انت تجي ديبلاسي حتى الشركه باش تكونفيغيري سويتش جديد. دونك عاطينك هاد لا بوسيبيليتي دير لا كونفيغوراسيون ا ديستونس. دونك ديما هاد البور اوكسيليير
كيمكن ليا انني نربطو مع موديل، مع ان موديل متفقين. وهذا الموديل غالبا كيكون هو اللي كيدير الانترنت. يعني انا مثلا واحد الشخص مريح في الدار ديالي، عندي واحد لا ماشين، نقدر من الانترنت ندخل لهذا الموديل، وهذا الموديل غيخليني ندخل الريزو، ومن هذا الريزو نمشي ديريكتومون من هذا البور اوكسيليير اللي كيخليني اكسيدي، يعني لا زانفورماسيون غيجيو وغيتافيشيو ليا لي زانفورماسيون هنا، ونقدر نكونفيغيري السويتش من هنا من لا ميزون ديالي. دونك هذا هو الدور ديال البور اوكسيليير. صافي متفقين مزيان. من بعد كتلقى بليزيور بور اللي هما لي بور ديال لي دوري، وغالبا كيتسموا لي بور ايثرنت، غير هما فيهم انواع على حساب لا بوند باسونس. دونك كاين لي بور اللي كيدوزو 10 ميجا بيت بار سكوند، وهادو كيتسموا لي بور ايثرنت، وهادو حاليا راه ما بقاوش، ما بقاش شي بور، حيت 10 ميجا بيت راه بدا شحال هادي قلنا الا قرينا مني قرينا اون بيس قلنا كانت 10 ميجا بيت بار سكوند، يعني حاليا راه ديفلوبار بزاف. يعني هاد لي بور ايثرنت ما بقيتيش غتلقاوهم في لي سويتش غالبا في لي فيرسيون جداد. دونك كاين لي بور اللي كيدوزو 100 ميجا بيت بار سكوند في لا بون باسونس بيان سور. دونك ديزولي، دونك كيتسموه فاست ايثرنت. فاست ايثرنت شنو معنيت فاست؟ يعني سريع. فاست اون اونغلي هي سريع، شي حاجه افيك فيتيس. علاش؟ حيت لا بون باسونس ديالو تو سامبلومون واحد لا بون باسونس اللي كبيره بزاف. دونك نحاول نشونجي لا كولور، نحاول نشونجي لا كولور. دونك قلنا وكاين ما يسمى لي كابل 1 جيجا بيت، يعني لا بون باسون ديالهم 1 جيجا بيت بار سكوند، وهاد لي كابل كيتسموا جيجا بيت ايثرنت. متفقين؟ دونك جيجا بيت ايثرنت متفقين. وكاين بيان سور اللي كيقدروا يدوزوا حتى ل 10 جيجا بيت بار سكوند. متفقين؟ دونك حتى هما كيتسموا دي جيجا بيت ايثرنت. دونك الايثرنت راه قلنا السميه ديال لي بور اعتيادي كاملين، غير هو واش فاست ايثرنت ولا غا ايثرنت ولا، دونك على حساب لا بون باسون ديال شاك بور. متفقين؟ دونك تقريبا غنكونوا شفنا كاع سميتو، من غير دي بور لي افونسي شويه بحال دي بور مثلا ديال ستيك. كاينين دي بور سبيسيفيك نقدر نلقاهم في السويتش ديال ستيك، وهادو ما غنحاولوش نديطايو فيهم دابا، كيتسموا ستيك حتى نقراو شي حاجه سميتها ان كوميتاتور امبيرابل. اشنا هو الكوميتاتور امبيرابل؟ وغنذكروا لي انواع ديال لي كوميتاتور، عاد غنتكلموا على الدور ديال هاد لو بورت. وهادو غالبا ما كتلقاهمش في كاع لي فيرسون لي جداد بزاف، وعندهم واحد لا بيرفورمانس، واحد الخدمه خاصه هما اللي كتلقى فيهم لي بورت. الاغلبيه ديال لي سويتش اللي غنخدموا بهم بحال مثلا احسن فيرسون خدامه حاليا في سميتو كيفضلوها الناس ديال الريزو هي مثلا 2960. دونك هاد السويتش فيرسون ديالو 2960. دونك هذا سويتش اللي اكثر زعما استعمالا في لي ريزو انفورماتيك العام. علاش؟ حيت بيان سور باش نتكلم على لي كريتير بور شوازير اولا بور اشتي ان سويتش. دونك غنتكلم مثلا على النومبر ديال لي بور. دونك انا ملي كنبغي نشري واحد السويتش كنشوف البوزوان ديالي انا شنو باغي، ومن بين البوزوان اللي كنتكلم عليهم مثلا شحال نومبر ديال لي بور اللي باغي. دونك كاين لي سويتش اللي فيهم 16 بور، كنتكلم على لي بور ايثرنت، كاين اللي فيهم 24، كاين اللي فيه غير 8. متفقين؟ دونك على حساب انا البوزوان ديالي نقدر نتكلم على لي تيب ديال لي بور. واش انا مثلا محتاج دي بور ستيك، وهادو غنعرفو قلنا الخدمه ديالهم من بعد، ولا ما محتاجهمش. دونك الا ما محتاجهمش غنشري سويتش عادي، الا محتاجهم غنشري واحد السويتش دي فيرسيون ديالو جديده اكسيتيرا. دونك لا كاباسيتي ديال لا رام ديال لي ميموار. متفقين؟ الفيرسيون ديال اي او اس، دونك الفيرسيون واش جديده ولا قديمه، لا طاي ديال لا رام واش كبيره ولا سميتو، لا طاي ديال الام في رام واش كبيره ولا سميتو، سي بي يو تيب ديال سي بي يو واش واحد الميكرو بروسيسور اللي كيعالج المعلومه بطريقه سريعه ولا بطيئه. دونك كاع هادشي لا روم مثلا الميموار فلاش شحال فيها. دونك كاع هادشي كيتحكم ليا في سميتو فلاشا ديال واحد الكمبيوتر. متفقين؟ دونك كان هذا غير واحد الفي اون جينيرال على الكمبيوتر وعلى ليكيبمون فيزيك ديال الكمبيوتر، مناش كيتكون واشنو فيه وكيفاش ممكن نشري واحد الكمبيوتر. متفقين؟ دونك غيكون هذا هو لا فان ديال لا فيديو. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الكمبيوتر اشنو هو اكسيتيرا. دونك ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.